يلا بقى، كل ده ولسه ما خلصتوش لبس. يلا جهزوا، طنط نور عازمنا على الفطار النهارده، مش عايزين نتأخر عليها بقى. لا يا ماما، لا يا ماما، أرجوكي مش عايزة أشوف البنت حور دي تاني، أرجوكي دي رخمة. عيب يا أنس، دي بنت صاحبتي، ما ينفعش تقول عليها كده. واعمل حسابك أنا مش عايزة مشاكل هناك. شغل النسانيس بتاعكوا ده خليه في البيت بس مش برا، اتفقنا؟ اتفقنا يا ماما، حاضر اتفقنا. بصي يا ماما، احنا قربنا خلاص نخلص اهو، هنيجي وراكي على طول مش هنتأخر. ادينا ثانية واحدة. ماشي، ثانية واحدة بس. بقول لكم ايه بقى، احنا هنشتغل على الخطة اللي احنا اتفقنا عليها. بصوا يا جماعة، احنا هناخد كل ألعابنا في شنطة، ونشوف لنا كده اي حتة فاضية في البيت نلعب لنا فيها، بعيد عن ست حور دي. احنا مش عايزينها تمسك علينا غلطة واحدة. بصوا يا جماعة، احنا عايزين اليوم يعدي على خير من غير ما هو تزعل مننا ولا حتى تعاقبنا. ماشي؟ ماشي اتفقنا. ايه ده العيال اللخمة دي قربت تيجي. انا لازم اخلي اسوأ يوم في حياتهم هو النهاردة، وكمان هخلي العزومة دي اسوأ عزومة في التاريخ. انا هاخد تليفوني واقعد اقلب في الفيس بتاعهم عشان اعرف هما بيكرهوا اكلة ايه. انا هشوف اكتر اكلة بيكرهوها وهخلي ماما تعملها علشان ما يعرفوش يفتلوا ويتغصوا بقى، وابقى انتصرت عليهم. Oh my god. السمك اكتر اكلة مش بيحبوها السمك. ماما. نعم يا حور. انا يا ماما عاوزة النهاردة اكل السمك. وش معنى بس النهاردة يا حور؟ أنا النهاردة مش هعمل سمك، أنا النهاردة عازمة طنط أمل وجاي معاها فدوى وأنيسة وأنس، ومش عاملة حسابي خالص إن أنا هعمل سمك النهاردة. أنا هعمل كفتة ومكرونة وصواني، أنا خلاص أصلا قربت أخلص. كفتة ايه يا ماما؟ احنا لسه اكلينها. وصواني كمان ايه يا ماما؟ احنا لسه برضو اكلينها. انا زهقت من الاكل ده كله ونفسي في سمك يا ماما. انت لو عملتي الاكل ده انا مش هقدر اكله. يرزيكي يعني يا ماما ابقى صايمة ومفطرش. طب والأكل طيب اللي أنا جهزته ده يا حور أوديه فين؟ عادي يا ماما، شيليه في التلاجة وابقى اعمليه في ايام تانية. ريحي نفسك يا ماما، ده كده هيبقى اريح ليكي. كده هيبقى الاكل جاهز وانت يا دوبك يا ماما هتطلعي وتسويه عشان ما تتعبيش يا ماما انت والبيبي اختي. خافي على صحتك وصحة البيبي شوية يا ماما. يا حبيبتي يا حور، خايفة عليا من التعب أنا وأختك؟ تصدقي كلامك صح. ماشي خلاص، هعمل سمك النهاردة. يس احسن، الخطة ماشية زي ما انا عايزة بالظبط. أهلا، ازيك يا أمل؟ نورتيني. ازيك يا فدوى؟ ازيك يا أنس انت وأنيسة؟ اتفضلوا يا جماعة. ازيك انت يا نور؟ أنا كويسة الحمد لله. يلا يا ولاد روحوا انتوا بقى العبوا مع حور في أوضتها وسيبوني أنا وماما عشان نرغي شوية. حاضر يا طنط نور. أما فين لعبتي؟ أنيسة، أنس، حد شاف لعبتي اللي كانت هنا؟ دي كانت لسه حالا هنا، كنت بلعب بيها. لا يا أنيسة، أنا ما شفتهاش، بس كنت لسه شايفة حور واقفة هنا من شوية. حور؟ يعني أنا أخش الحمام دقيقة واحدة بس ألاقيكي سارقة لعبتي؟ لو سمحتي يا حور رجعيلي لعبتي حالا. لعبتك ايه يا ام لعبة انتي؟ انا ما شفتش العاب خالص. هو انتوا اصلا عندكم العاب؟ يا شيخة روحي كده. أنا بحذرك آخر تحذير، هاتي لعبتي، محدش غيرك أخدها من هنا. يعني انا هيبقى عندي كل الالعاب اللي في اوضتي دي وهاجي اخد منك لعبة؟ طب ماشي، أنا حذرتلك كتير، تعالي بقى كده. عين أي يا عبدالة، انت فاكرة نفسك أذن؟ امشي بعيدي عني يا أكلة رحوم البشر. ماما، ايه مالكوا ليه بتزعقوا كده؟ تعبتني يا طنط وعدتني. حتى شوفي ايدي اتزرقت ازاي، وكمان بتنزل دم. حتى شوفي دي مفترية قوي. بقى انتي يا أنيسة عملتي كده؟ يا ماما خدت لعبتي مش راضية ترجعها لي، بتنكر انها اخدتها. مهما تكون عملت ما ينفعش تقضيها كده، ده خطر. يلا يا أنيسة اعتذرلها حالا.
انا اسفة. ماشي بس يا حور يمشوا من هنا وانا هسفلت وشك في الارض. يا ماما تضربني تاني. بتقولي ايه انيسة؟ اصلا ما سمعتش. لا يا ماما مش بقول حاجة، بقول اني اسفة. ماشي، اسمعك بتعملي بقى مشكلة تاني عشان انا هعاقبك المرة الجاية. بقولك ايه اسمك ايه انتي؟ يا ربي على الاستفزاز. اسمي انيسة يا حضرتك يا فندم. انيسة بقى ولا ونيسة مش هتفرق. يلا بقى سليني شوية عشان حاسة بالملل. اسليكي شوية؟ هو انا حيوانك الاليف؟ يا ربي عدي اليوم ده بقى على خير. مش هيعدي الا وانتوا واخدين العلقة التمام وكمان قدامي. ودلوقتي بقى وقت الخطة بتاعتي. انا جايبة صواريخ هرميها على البلكونة اللي تحتنا واجري بسرعة على السرير واعمل نفسي نايمة. وطنط شيماء طبعا هتيجي تشتكي لماما ومش هيكون قدامهم غير أنيسة وأنس وفدوى. مش هيشكوا فيا أنا خالص من نايمة بقى يعني. هفرقع الصواريخ وأنا نايمة. يلا ارميهم بسرعة واجري أنام بسرعة. ايه ده؟ ومين اللي بيخبط كده؟ ومين اصلا اللي هيجيلنا دلوقتي؟ ازيك يا استاذة شيماء؟ اتفضلي. لا سلام ولا كلام. ينفع اللي بنتك بتعمله ده؟ حور عملت ايه؟ ايه اللي حصل؟ رمت على البلكونة بتاعتنا صواريخ وابني الصغير صحي وقاعد يصرخ من الخضة ولحد دلوقتي بيعيط. هي دي اخلاق ناس محترمة؟ لا احنا طبعا اسفين جدا يا حور. ثواني انا هدخل اشوفها جوه. حور ممكن افهم ايه اللي انت عملتيه ده؟ ايه ده؟ انت نايمة؟ معقول؟ امال مين بس اللي عمل كده بقى كده برضو يا انس انت وانيسة؟ ينفع يعني كده؟ انا والله رحت عشان اكلم حور لقيتها نايمة. هو انت متأكدة طيب ان الصواريخ دي من البلكونة بتاعتنا احنا؟ يعني جاية من عندنا احنا؟ أنس أنيسة، هو انتوا اللي رميتوا الصواريخ من البلكونة؟ الست جاية تشتكي. يا ماما احنا اصلا مش معنا صواريخ، هنجيبها منين؟ متأكدين؟ طب وريني كده بقى الشنطة دي. اهي يا ماما اتفضلي. Run. معكوش صواريخ؟ امال دي ايه بقى؟ دي بتصريكوا بقى اسنانكوا؟ تعالى بقى انت وهي عشان انتوا محتاجين تضربوا من اول وجديد. هي ازاي بس الصواريخ كانت في شنطتنا؟ ايه كأني بسمع احلى مقطع موسيقي في حياتي. خلاص بقى يا امل ارحمي العيال شوية، حصل خير، دول لسه برضو عيال صغيرين مش كده بقى. هو انتوا ليه مش بتاكلوا؟ يا ماما حضرتك عارفة ان انا مش باكل السمك انا وانيسة، مش بتحبه يا ماما. هو في حد مش بيحب السمك؟ بصراحة انت وانيسة متدلعين خالص ومش شاطلين. ده السمك ده مفيد جدا ومليان حاجات مفيدة لجسمنا وبيغذي مخنا ويعلي نسبة ذكائنا. حتى جربوا كده جايز يفرق معاكوا. ماشي، افتكر ان انت اللي بدأتي يا حور. لا انت بتعملي ايه يا نور؟ انا بس هغسل المواعين دي عشان نقعد كده رايقين مش ورانا حاجة. مواعين ايه اللي عايزة تغسليها دي؟ والله ما حدش غسل المواعين دي غير فدوى بنتي. لا انا هخلصها في ثواني، مش عاوزين نتعب فدوى معانا. لا محدش هيعملها غير فدوى، يعني محدش هيعملها غير فدوى. يلا يا فدوى تعالي. ما تشغليش بالك يا طنط، انا ايدي سريعة وهخلصها على طول. طيب اتفضلي يا ستي، هعمل فيكي ايه بس انتي ومامتك؟ انا هروح بس ابص على الولاد كده. انتوا تقعدوا ساكتين لاخر اليوم، مش عايزه اسمع صوتكم، مفهوم؟ الحمد لله انا مامتي مدلعاني مش بتعملني كده خالص. يا مامي ينفع تجيبي لي كوبايه ميه يا مامي؟ ايه ده؟ هو انتي مش بتعرفي تجيبي لنفسك يا بيبي؟ هو انتي بيبي صغنن يا اختي؟ ايه ضحكة دي يا ناس؟ كوتي يا خلاصو حفاظك كوت كير في التوفير هي اساسه فيها زيت زيتون يحمي بشرته من ساس الراس. كوتي كوت كير دي حفاظي كوت كير. بس بقى يا رخمين، وسعوا كده عدوني.
هو انت لسه شفتي حاجة؟ احنا خلاص حطيناكي في دماغنا ومش هنسيب طرنا ابدا. انيسة، انس، يلا بسرعة فتش اوضتها، اكيد هنلاقي اي دليل على جرايمها هنا ولا هنا، ولا مثلا نعرف نمسك عليها زلة ولا حاجة. فدوى بصي، انا لقيت ايه؟ كراسة مكتوب عليها مذكراتي. تعالي نفتحها ونشوف فيها ايه، جايز مثلا نلاقي حاجة نمسكها عليها. وريني كده. يا لهوي، ايه ده كله يا حور؟ دي مامتها لو عرفت كل الكلام ده هتموتها. تفتكري صح ان احنا نروح نقول لمامتها؟ طبعا لأ، مش ده هدفنا. هدفنا ان احنا نخوفها مننا علشان تسيبنا في حالنا وما تضايقناش تاني. هو انتوا قاعدين في اوضتي ليه؟ بتعملوا ايه؟ المفروض شفتوني خرجت من الأوضة يبقى تخرجوا انتوا كمان. اهلا يا حور، احنا كنا بندور على قصة نقراها علشان بس نتسلى، وفعلا لقينا احلى قصة هنا في الكراسة دي. والله ما انكشف سرك يا حور. خلاص هعمل لكم كل حاجة انتوا عايزينها، بس أرجوكوا بلاش ماما تعرف. رمضان كريم، كل سنة وانتم طيبين، واستنونا في الحلقات الجاية لسه المسلسل مخلص. باي.